السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم. كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير. أتكلم معكم من هنا من فلسطين، من غزة، من وسط المخيمات، مخيمات قطاع غزة. أيها الإخوة الكرام، أيها الإخوة الأحباب، ربما تنتهي هذه الحرب، ولكن تبعات وعقبات هذه الحرب ستكون إلى سنين. فالناس كلها هنا فقدت بيوتها وفقدت أعمالها وأشغالها، والناس هنا تعيش على المساعدة. نعم، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيكم وأن يحفظكم. لا تنسوا إخوانكم هنا في غزة، فالأيتام هنا كثر، الأيتام هنا كثيرون، ليس لهم معيل وليس لهم من ينفق عليهم. لا تنسوهم من صدقاتكم وتبرعاتكم. بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا كل خير يا أهل أفغانستان، وأنتم مشكورون من قلوبنا على وقوفكم معنا طوال هذا الحرب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.